الحمد لله الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا ونشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسول الله وعلى صحابته ومن والاه خصوصا على الإمام الهمام أفضلهم وأعدلهم وأحلمهم وأشجعهم أمير المؤمنين وإمام المتقين أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي مرتضى رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا إياكم بذكر الحكيم إنه هو التواب الرحيم العلي العظيم السميع الدعاء. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارحمنا معهم واحشرنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد.